السلام عليكم، والله عينكم شباب، شنو احوالكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. بالطبيعه اليوم باش نحكيو على اخر اخبار المنتخب الوطني التونسي والبطوله التونسيه، وبالطبيعه واللاعبين اللي ينشطوا في اوروبا وفي بقيه البلدان العالم. ما تنساوش بالطبيعه اللايك والاشتراك في القناه. وقبل ما نبدا الفيديو برجوليه، فما فيديو نحب نوريها لكم. الفيديو هذه معموله بالطبيعه بالذكاء الاصطناعي برجوليه، والله فيديو فهمتني. توصف لكم الحاله الحليله اللي وصل فهمتني. وصل لها ملعب المنزه. تفرجوا بجاه ربي، ماهيش نورمال والله، فيديو عالميه بصراحه. عادل السليمي سجل هدف العتوقة ريفيرينو وعتوقة غفيت سرح شوية في الغفة هذه. الهدف الأول اللي صار عبادي الراضي فزرتي أنا مساحة بطولات برجولية فيديو بالرسمي والله، عجبتني برجولية على الاخر. توريك معناها فهمتني الماضي متاعنا. الله غالب والله، الله غالب والله. يهدي الله يهدي كان السبب فهمتني. ان شاء الله ربي يجريها على صلاحه كهو. به هاي سيدي، خلينا نشوفوا بالطبيعه الاخبار جديده. عقوبات اللجنه التاديبيه للكاف نهائي كاس افريقيا 2025. اعلن الاتحاد الافريقي لكره القدم قراراته التأديبية عقب الأحداث. حسيلو فهمتني الاتحاد الأفريقي لكرة القدم فهمتني إيقاف المدرب أبو 5 ماتشوات فهمتني، وخطية $100,000. إيقاف كل من أليمان داي وإسماعيلا وش اسمه لمدة مباراتين. حسيلو الكاف يصدر عقوبات نهائي كأس أفريقيا ويرفض شكوى الجامعة المغربية، مؤكدا تتويج السنغال باللقب. هاي سافا هكا. المغاربه مشاو شكاو بهم فهمتني. شو اسمه الكاف قالت لكم لا، السنغال هذيك صاير عندها اللقب مستحيل تتنحى منها، واعطات فهمتني عقوبات المغرب والسنغال الاثنين مع بعضهم. تصور انت المغرب مشات شكات، ضربت هي عقوبات ومعها السنغال عقوبات. باه هاي سيدي الخبر اللي بعده. شنو قال؟ كيف هبط عليه بعض اشهر التالي. قال لك في البلاتو التونسيه، قال لك ملاعبي عادي. تشكون هذا سانتوس؟ تي ملاعبي عادي، ما عنده وين يوصل. هغص كيفاش معناها. بعد تقولوا لي كيفاش ما تقولش كلام زايد، وش بيك تقول في كلام تاع الشارع وكذا. وقت لي انا خويا فهمتي هالبلاتوات هذوما، واش باش يقول فمي هالبلاتوات هذوما كيفاش قالوا على سانتوس ملاعب حكايته فارغه معناها. حتى ريت نعرفش انا، فما جوار كيف البطوله التونسيه يطلع يبرز كيف قوي على الاخر وكذا هكا، ويشموا عليه هكا ريحه شويه كيف فهمتني، باش يكون قويه عنده مستقبل. يجيو جماعه البلاتوات فهمتني، اكل 1% ولا 2% نتاع الملاعب هذاك ينحيوها يحطموه فهمتني. هذاك علاش خويا انا قلت لكم نصيحه منكم ليا، ما تفرجوش في البلاتوات، راهم يبدلوا في الراي العام وراهم ياثروا برشا على الملاعبيه، وان شاء الله الملاعبيه ما تفرجوش فيهم. كيف السيد اليسون سانتوس قالوا له في البلاتوات لا ملاعبي عادي ولا شنو. السيد تو فهمت هكا طاير طيران. باه الخبر اللي بعد نفس الشيء. لا تقول لي سعد العاشوري ولا كان تقنعوا الجامعه مكسب كبير يولي عندك سوبر ستار في المنتخب. اي نعم ان شاء الله خويا، ان شاء الله. برشليه ما عندوش خيار اخر يا اخي. انتم تعرفوا مصلحه الملاعبي وقت اللي يبدا موجود في كيب ناسيونال بالطبيعه الكوتا نتاعو تطلع وكذا، واسمه يطلع وكذا وكل شيء، وخاصه تونس تلعب في عندها معناها باش تلعب في الكوب دي موند. السيد هذا عنده 2 جنسيات، عنده البرازيليه وعنده التونسيه. باهي بيسكو بوه فهمتني تونسي وعنده جنسيه تونسيه. اي باهي كان البرازيل ما عيطلوش شنو باش يعمل؟ باش يقعد يلعب هكاك فريقه من غير منتخب، باش يجي لتونس. معناها تاع الحكايه كل واقفه على المنتخب البرازيل. كان عيطولو صاي ترزينا فيه، وانا مستحيل باش يقد روحهم على الجنون اللي في البرازيل. مستحيل البرازيل تعيط له بالكيب ناسيونال تاع البرازيل. كاو ما عنده حل اخر فهمتني، كان يجي المنتخب الوطني التونسي. باه وبالطبيعه سا ديبون انت والخدمه مع زياد الجزيري وش اسمه والخزري فهمتني، والاطار الفني ذاك فهمتني لازم فهمتني يخدم خدمته. باه هاي سيدي اقوى تدعيم يمكن ان يحدث المنتخب التونسي. سانتوس الابن يلعب حاليا مع فريق سبورتينغ لشبونه ويقدم مستويات محترمه. ان شاء الله خويا الجامعه التونسيه فهمتي تجيبوا في اقرب وقت. يهديكم ربي قبل ما نعرفش انا شنو بيصير. ما عنده ما يصير. البرازيل مستحيل تعيط له، ما تعيطلوش قدام الجنون هيك، مستحيل تعيط له هيك. هاو خويا خلي يجي فهمتي لتونس. باه كيف نفس الشيء. افريقيا غير مستعده بتاتا للخطر القادم لها الاشهر القادمه. اليسون سانتوس ذو الاصول التونسيه قريبا مع النصور. ان شاء الله خويا ان شاء الله سبقوا الخير. باهي سبقوا الخير ان شاء الله فهمتني يكون معنا في المنتخب. وجماعه البلاتوات بجاه ربي سكروا فمكم من تو. باهي
اي ايش بيك تقول لي هكا؟ نقول اكثر من هكا. برا مش تشوفوا الشان الاخرى فهمت كلها كلام زايد، اسمها كره مدوره. الشان هذيا متربيه وناس كبار وصغار يتفرجوا فيا وخليني ساكت خير. جماعه البلاتوات سكروا جلغتكم، سكروها. السيد هذا وقت اللي يجي فهمكم كل تسكر كاو. باه اليسيون سانتوس يهدي سبورتينغ لشبونه تأهل في دقيقه بوقلب 94 بهدف قاتل اتليتيكو في سان ماميس. هاكا في دقيقه فهمتي 94 والراف وحللهم بونتو، لا يقرا لا يكتب. باه نجيو تو البطوله التونسيه. ايوا من اكستريم لاكستريم يا بوقلب. باه في اطار العنايه المستمره بارضيه ملعب الطيب المهيري تقوم بلديه صفاقس، وهي والله خبر به، بلديه صفاقس بدور محوري واساسي في المحافظه على جوده الميدان. بجاه ربي بقيه البلديات الكل اخدموا كما خدمه البلديه نتاع صفاقس. مثال تبعوا بعضكم في الحاجات الباهيه. ما تبعوش فهمتي في السرقه وفي وفي التعقريب وفي الغشه وكذا. لا يا اخوي، تبعوا بعضكم في حاجات باهيه. هاك البلديه نتاع صفاقس لا هي بالتيران، كل واحد يخدم خدمته. البلديات نتاع الولايات الاخرين الكل فهمتوا معتمديات وكل تاع تونس كامله خويا تلهاو بالتيرانات كاو. باه سيدي، شنو قالت نعيمه الساسي؟ الربح ما عادش ينجم يغطي الفوضى التكتيكيه في الترجي وحان وقت التغيير. برجوليه. انا قلت لكم راني ما نحب حتى جمعيه، اما بمصلحه الترجي خويا يزيه ماهر كنزار يزيه فيه الف برك. باه سيدي عمكم اسماعيل الغربي اشنو عملوا الجماهير التونسيه؟ مشاو لك الباج فهمتني. جيف هيم بلاينج تايم، let him play, just give him playing time. give him playing الناس كل فهمتك الجماهير التونسيه فهمتني عملوا هجوم، الناس كلهم مشاو فهمتني الصفحه نتاع ليكيب نتاع اسماعيل الغربي، قال لهم هبطوا سيد يلعب، خليه يلعب، اعطيه شويه وقت كذا فهمتوا، هجوا عليه. راهو ينجم ياثر، راهو يتاثروا، راهو لونترونيرات راهو بالجماهير وكذا ينجم يتاثر. السيد هذا برجوليه اسماعيل الغربي لازم وقت نتاع لعب بالحق والله، والا يشوف حل، يشوف معناها كيب اخرى ولا اعاره ولا ما نعرفش انا، ماهوش يساعدوا قاعد ديما على البنك ما تساعدش الحكايه. باه يا سيدي تميم الحزامي صبري اللموشي مسكين، ومادام المكتب الجامعي هذا موجود كرة القدم التونسية ما تنجحش. هاي اسمعوا شنو قال. اسمع الشرف باش نعرفوا نكونوا يسمع بيا، نقول له مسكين ساعة اولا، وربي يوفقه ساعة بالنجاح راهو اسمع تصريح كيما كان. انا واحد من الناس يدخل لي مليون الف شك. اش معناها مسكين؟ معناها حسين جنيح ورئيس الجامعه كل باش يدخلوا في قرار تاع صبري لموشي وباش نرجعوا لك العاده القديمه، جيب الجوار البهيم مسطر كذا وخرج الجوار المحترف في اوروبا وكل اللغه ذيك وكذا فهمتني. لا خويا ماذا بين انا قلت لكم انا ما نصدق وما نرتاح الا ما صبري اللموشي يعلن القائمه. وقت اللي يعلن القائمه تنقول لكم انا وقتها يا صبري اللموشي اسمع كلام رؤساء الجمعيات والبلاتوات والجامعه وكل شيء، والا طفيهم. وقت اللي يعلن على القائمه وقتها خويا تو نعرفوا، تو كله كلام زايد، كله حديث فارغ. باه سيدي عمكم جونيو مورينو قال للجارديان برا مشي يدخل ماركيها فهمتني، برا مشي ادخل فهمتي عاون صحابك فهمتي هكاو اخر كفرون الراف حتى فهمتني ماركيها براسو فهمتني باش يوريك معناها قوه لونترونور. انا نعرف فهمتني في ماتش كي فهمتني كونتر الجزائر فما واحد فهمتني زاد كيف طلع فهمتني جاي حب يماركي يا اخي تماركينا بونتو لنا احنا عرفتوه ما في الكوباراب هذيك هي. مانيش قاعد تمنيك ولا حاجه، ما نحكي لك معناها فهمتوا، ما نقارنش راني عمري ما نقارن، اما نحكي لكم معناها قوه لونترونور، القوه نتاع لونترونور وقت اللي يبدا عنده ثقه في ملاعبيه نتاعو وما عندوش الخوف. احنا فهمتي عندنا لونترونور وقتها فهمتي قاعد خايف جاء فك الدقيقه الاخرانيه قال كي يفك عليه ناحيه الخوف. ما عرفش على معز حسن لونترونور قالوا قدم برا مشي يدخل في الاتاك ولا لا الله اعلم، ولا عملها من راسه الله اعلم ما نعرفوش فهمتي. وقتها الحكايه في الكوباراب كونتر الجزائر ماتش فينال فهمتي. المهم فهمتي كلينا بونتو اخر. باه سيدي لهنا برجوليه. ايوه البطله شو اسمها هي بسبب ضغوط المسؤولين بطلة افريقيا للجودو شيماء السيداوي تعلن وقف مسيرتها. ايوه الرسمية فيسبوك أن الضغوطات بدأت منذ عام 2023 شملت تهديدا وتعنيفا وابتزازا وحرمان من متابعة دراستها بشكل طبيعي ومن المعسكرات الدولية. بسبب ضغوط مسؤولين بطلة أفريقيا للجودو شيماء السيداوي تعلن وقف مسيرتها. علاش وقف مسيرتها؟ نشوفوا الخبر اللي بعده. شيماء السيداوي بطلة جودو شهريتي 250 دينار بقلب
تاخذ في 250 دينار، ناخذها برا كل 7 شهور. ابي 250 دينار نجيبهم في زوز فيديوهات، انا نعمل زوز فيديوهات فهمتني، نجيبهم ال 250 دينار وهي حياتها كامله وكارير ودرو شنو. 250 دينار يا كفار تحشموش تعطيو فيها في 250 دينار، حول ولا قوه الا بالله. وشنو قالت؟ تجيب ميداليه ذهبيه، واللي هي طردني من ستاج، منعني نشوف عائلتي، هددني بقرايتي وقال لي كلهم يخرجوا كان انت لا. ابي باه وعامكم فهمتي. هاو لانيس لونيفي طلع بعديك في فيديو قال لك مدرب جدو يرد على شيء مصيداوي، كلامك مش صحيح، انت معاقبه ديجا، وهذا شنو عملت في المغرب. السيد هذا انيس لونيفي، انا واحد من الناس طلع انيس لونيفي، انا واحد من الناس قريت عنده السيد هذا، قريت عنده في النابس في المعهد العالي للرياضه والتربيه البدنيه بقصر صعيد. السيد راهو شميتي على الاخر، نعطيكم من الاخر، شميتي وهاني باش نقولها اول مره باش نقولها. شفتوه السيد هذا؟ كان فما طالب فهمتني وقتها تلاكش معاه بالكلام وكل شيء، قالوا كيفاش هي، قالوا انا بروف نتاعك كل شيء فهمتني، مانيش باش نمشي معاك معناها بالقانون كذا، وكان عندك حاجه برا من الفاك تفضل يجي احكي معايا. ولات لغه بانديه تاع شوارع وكذا. اي نتفكرها الفاس هذيا، ما نسيت فانا عامه ما نتفكرها بالكدا. وكان يسمع فيا هو تو يعرف وقتاش صارت الحكايه فهمتي. هدد طالب مسكين فهمتي، خاطر شفت روحك تلعب جودو وكذا ودر شنو، هدد طالب قال له كان عندك حكايه يجي لبرا فهمتي تفهم، تفكرها كيف ما تو. باه نشوفوا الخبر الاخير. ايوا عاجل، لجنه الانضباط بالكاف تعلن عقوبات بخصوص نهائي كاس افريقيا. حاسيلو المغرب شات شكات كلات هي فهمتي العقوبات، ومعها السنغال الزوز فهمتي كلاو على رؤوسهم. لهنا وصلنا لنهايه الفيديو بالتوفيق المنتخب الوطني التونسي ان شاء الله يا رب. ان شاء الله اليسون سانتوس يكون في المنتخب الوطني التونسي يا رب. يا النهار السعيد المبروك اللي باش نعمل فيه اقوى فيديو ان شاء الله، وقت اللي الجامعه التونسيه لكره القدم تعلن انه اليسون سانتوس باش يكون فهمتي تابع المنتخب الوطني التونسي. نشوفكم ان شاء الله في فيديوهات الجاي. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.